السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جمعة کی دن یہ دعائیں لازمی سنیں. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان دعاؤں کو سنے گا یا پڑھ لے گا، اللہ ان کی تمام پریشانیوں کو منٹوں میں ختم کرے گا، ان کی دعائیں قبول ہوں گی، فرشتے رزق اور دولت کی بوریاں بھر بھر کر لائیں گے. وہ دعائیں اس طرح ہیں: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، استغفر الله ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سلام قولا من رب رحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن الله على كل شيء قدير. بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم رزقني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعديل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، الحي القيوم، وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أو تأخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما أحصى كتابه، سبحان الله عدد كل شيء، سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله ملء ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء. أعوذ بوجه الله الكريم
وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها والشر ما ذرأ في الأرض والشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيره. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما تريد يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام يا من على نوره يرتان عرشه يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي وخذ إلى الخير بناطيتي واجعل الإسلام منتهى رضاك. اللهم إني ضعيف فقوني وإني ذليل فأعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. بسم الكافي بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله على نفسي وديني. بسم الله على أهلي ومالي. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا بديع العجائب بالخير يا بديع. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. والله أكبر مثل ذلك والحمد لله. مثل ذلك لا إله إلا الله مثل ذلك. ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. الحمد لله الذي توضع كل شيء لعظمته. والحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. والحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وعهدي ومعني. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده لا حول ولا قوة إلا بالله ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر سبحان الله العظيم وبحمده اللهم إني أسألك مما عندك وأفض علي من فضلك وانشر علي من رحمتك وأنزل علي من بركاتك بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إلى تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وعلى المؤمنين والمؤمنات، وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآخرنا ولا تؤخر علينا، وأرضنا وارض عنا. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أردت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. يا غني يا مغني، يا فتاح يا رزاق، يا حليم يا حكيم، يا قيوم يا رحمن يا رحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا ودود يا ذا العرش المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين، وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون،
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها وشر ما ذرأ في الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا
ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا حميد يا مبدي يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. اللهم يا غني ربنا أرسل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك. يوم تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد. اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرتل إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم. يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا
وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني، ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا صريخ المستصرخين، يا غياث المستغيثين، يا كاشف السوء، يا أرحم الراحمين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا إله العالمين، بك أنزل حاجتي وأنت أعلم بها فخذها. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. سلام على نوح في العالمين. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. يا باسط يا فتاح، يا حنان يا منان، يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر، وتمن بالخير. يا حفيظ يا حفيظ، يا رقيب يا مجيب، يا الله يا الله، يا الله يا فتاح، يا خالق يا قابض، يا مالك يا باسط، يا رزاق يا عليم، يا عليم يا حليم، يا كريم يا خالق، يا بارئ يا مصور، يا الله يا حي يا قيوم بحق، فسيكفيكهم الله، وهو السميع العليم. يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا الله يا رحمن يا رحيم، دلمارك مستقيم، بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. فالله خير حافظا، وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك المصير. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك الحق المبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا وأسألك العافية من كل بلية وأسألك دوام عافيتك وأسألك الغنى عن الناس وأسألك السلامة من كل شيء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب إني مستني الضر وأنت أرحم الراحمين أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد حسبنا الله ونعم الوكيل رب إني مغلوب فانتصر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك نوجي المؤمنين ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم واقية كواقية الوليد بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. الله أكبر كبيرا وكلمات الله التامات الطيبات طيبات المباركات. لا إله إلا الله عبد الشفع والوتر. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. حاميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سبحان الله ملء الميزان ومبلغ العلم ومنتهى الرضا وزنة العرش. أستغفر الله ربي من كل ذنب أجنبته وأتوب إليه. توكلت على الحي الذي لا يموت. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أن تأخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله حفيظ لطيف قديم أزلي حي القيوم لا ينام. يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد. الجاء بك يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم إني أعوذ بك من الغم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، الأول والآخر والظاهر والباطن، بيده الخير يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. أستغفر الله. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على آل محمد كما جعلتها على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا حول ولا قوة إلا بالله، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا منجا من الله إلا إليه. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. اللهم استر عوراتنا وآمن روحاتنا. والله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذم، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. يا بديع العجائب بالخير، يا بديع، يا عزيز، يا مغني، صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد. جزى الله عنا محمدا ما هو أغله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. صلى الله على النبي الكريم
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، يا حنان يا منان يا حل المشكلات. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيك الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله. سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، من الغم وكذلك نجي المؤمنين. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. حسبنا الله ونعم الوكيل. رب إني مغلوب فانتصر. اللهم أنت خلقتني وأنت تأذيني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت، الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.